طبعا اقدم لكم فيديو ضخم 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 لدرجة كوميدي فرد مرة. شوفوا معنا مع الفنان عبد الفتاح غزال ومع الفنان محمود مزيق. اليوم راح نقدم لكم فيديو ضخم ميكن ميكن مع شباب شياطين. اليوم فيديو عن جد راح يضرب معنا شياطين وطاروا معنا شباب. شوفوا معنا اليوم الفيديو. اوه والله اثنين زقط، ايش بدي اساوي؟ مليت، لا في حدا يسليني، على طول بارك لحالي. ايش شو هاد؟ ايش شو هاد؟ اخ. مرحبا. منو انت؟ انا الشيطان. الشيطان؟ ما ارتعبت مني؟ ليش ارتعب؟ انا شيطان اكثر منك، شلونك؟ اهلا. شلونك؟ تمام. هلا نلعب لعبة الكبكيك وانا اول واحد، تمام؟ ماشي. يلا يلا اجى دوري. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ضحكت عليه ضحكت عليه. الو شو الشباب؟ دي انا صرفت من الشغل، وينكم انتو؟ شلون مرة تجوا؟ رح ما استفانة تجوا لعند السرو بالبيت؟ اوهو علينا. مشي مشي. يلا سلام، هلا بالشباب. اوف وينه هالشيطان؟ نجي نسلينا مثل ما امبارح اجى ضربته هيك كف خليته صور صور وتعوذت بالله، بس وينه؟ اهلا وسهلا. اهلا. شلونك؟ رح مو الشيطان؟ بذاته يمكن. تمام. هلا هو، شلونك؟ شلون صحتك؟ بخير تمام. هلا نرجع نلعب لعبة الكف كيف. كمان؟ بس انا الاول كمان؟ كمان انت الاول؟ طبعا. شلون؟ ماشي. يلا. يلا اجى دوري. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ضحكت عليه مرة ثانية. وين هذا الشيطان يجي؟ عم طلعت معه مرتين، ضربته مرتين، خليته ينحرق نعمه في طين. وينه؟ طينك عم جيت؟ اهلين الشيطان. اهلا. شلونك؟ شلونك؟ خلينا نرجع نلعب لعبة الكفوف، بس كمان انا الاول. ها؟ موافق. موافق؟ موافق. موافق. يعني انت مو الشيطان السوري؟ لا، الشيطان في سوري؟ اذا جاك ابليس تسوي سوري؟ نحن كلياتنا سوريين. يلا بلش. يلا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا لك ليش عم تروح؟ لاني اسلمت.